May I have water, please? الخبز، الخبز مهم، الخبز مفيد، الخبز هو اللي كيوقف بنادم على ترمته. والزبده حتى هي مهمه. واحد هو اللي يدهن ويتبنن. مع واحد خينا، مع واحد خوتا ما فين جالسين، طلبوا طبسه لواحد. علاش؟ شحال شحال ما خلاهاش commander وقال لها جيبي طبسه لواحد. عرفتي الدغمه تيديروا الخبزه هاد بلاتي، هاد الدغمه د الخبز وتيجبد حاضيها على النعمه. خوبتاج dédicace. انا بنادم. مشيتي شي restaurant؟ سلام اخوتي. طلب ال plat ديالك وطلبي انت ال plat ديالك. طلب plat واحد خدامين تيتقاتلوا عليه، شويه كفيته مع شويه ديال الدجاج. هاد الطغمه تيهضر، كتهضر معاه كيقولها باش يخشي في وجهه. تحية للجزائر. عندنا هاد الفرماج جات تخرج العينين. شاركوا، شاركوا الورث هذا، نشاركوا في الصالاد، نشاركوا في الدار، نشاركوا في الكران، نشاركوا في الدراري، نشاركوا في الزواج، نشاركوا في الماكله. هي باينه مسكينه طايحه فيها، كنت عارفني كنهضر فيها تاكلني. في فمها احلى فم. بنتي كنتي تشوف فمها باينه مسمومه، فمك داير هام في البسطام. كتكشف فمها، فمها زقها. لما تجي تحت واحد الانسان غلط. Excuse me, I need only half, please. Only half. Half. Only half? Yeah. Yes. Excuse me. عيط للسربيه اللي كتشوف فيا. عيط لك سميتك excuse me. اختي واش سميتك excuse me؟ قالت بنادم excuse me دايره عندي. هذا ما عندوش الوجه علاش يحشم. قلت انا جايه ندير الكوتي، كنحب الطيب في الدار. Thank you so much dear. Have you? Sugar please. Where? Give me more, more. I need white sugar. شوفوا العسل كيقلب على السكر، وانا انسانه كنحماق على السكر. Excuse me، نفس السيده كتشوف excuse me. فهمت؟ السكر، السكر، السكر. فكرتينا في ايامات الامور اللايف والفم منفوخ والماكله. ما فهمتكش اخويا شنو بغيتي تقول بالضبط، حاول تفهمني. شوفوا دابا انا اكيد مامي نحله عشان تجيب العسل ده كله. شوف خبركم تعياو وما تهضروا، هما بحال رئيس ديال الجزائر تعياو ما تقولوا. انا مقتنعه بنفسي بانني ملكه جمال الكون. جابوا لي الحلوه فابور، ها حنا عاد كنا كنهضروا على الفابور. جابوا لي الطاس، جابوا لي الطاس حلوه، جابوا لي الطاس وجابوا لي هاد الحلوه فابور. عارفيني بان انا عزيز عليا الفابور، بداو بالفابور هو الاول. نكملوا باللي خلصنا عليها. انت عندك طول. نضربوا الحتة الثاني. ايوا باش تقولوا تلمونيش اصلا. والرأي ديالكم ما كيهمنيش. غير جيعان. شي دابا هذا غنخليه غير ضد فيكم، غنخليها ما غنمسحهاش، والله ما نمسحها، هذه غنخليها ضد فيكم. اش قالت لي؟ اش قالت لي؟ هذه نخليها. جيعانه وجيت ناكل برزقي، وهذه غنخليها والله ما نحيدها. الا حيدتها هذه ما نحيدهاش، تبقى هكا. توحشتك يا حبي ريتا، ما نحيدهاش، انا حره، فلوسي مخلصه، فلوس شغلك تبوكي الدعبول خويا، حيدهاش، حياتي كامله وهي تما. هو خلاص بغيتك كتاكلي حبي، انا كناكل اختي، والله ما نحيد هادي، كلشي كيشوف فيها، وهادي ما غاديش تحيد. زكالا حتى واحد ما يقدر يقول لي حيديها هنا، الا بقيت داخلين سوق كرههم ما يقدرش. دابا هو شاف هادي، دابا هو السرباي غادي يجي شافها، ما يقدرش يقول لي حيدي هادي، بقيت داخلين سوق كرههم. باش الفلبين وهاد الهنود داكشي غيدخلوا، يخرجوا الجناق داخلين سوق كرههم. ها هادي ما نحيدهاش. بغيت انا زدت اخرى. نقول انت معايا شي واحد نتقبل. نحيدها نديرها بحال هكا. عاجبني الحشومه، ما انا عادي، انا ما كنسوقش، عرفوني باني انسان ما كنسوقش. نسيت الدماغ. نسيمة حبي. علمينا اساليب التقحبين خويا، سير عند امك تعلمك، امك هي ديك، انا كنعرف بان امك هي المديره في هذا الشيء. انا تخرجت من المدرسه ديال امك، مدرسه سميتها امك، امك اخويا هي المديره، هي اللي علمتنا. تخرجنا promotion ديال 1940، امك كانت ناظره، واش خرجت التقاعد ولا ماتت الله اعلم. الا كانت حيانه مزوجه ما توصل لها السلام وقول لها سلمات عليك غيته، راه قالت لك الله يجازيك بخير، المدرسه الدبلوم ديالك راه خدمنا به. اصلا تبين عربيه، عربيه ما العربيه ماشي بشر، انت حقار عربيه بشر، انت مولد 9 شهور، واش العربيه extraterrestre جاي من الفضاء؟ عربيه افتخر. الدور دور نعم، هذه الشيء تعالي شوفوها، شات صبا هي ما تخور صوروا مني غير نم.